سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نتكلم لكم على هذه الماركة اللي كنستعمل لولدي. بعد ما كنت كنستعمل ليه الرقم 2، دابا انتقلنا للرقم 3، حيت دابا تبارك الله ولات عنده تقريبا جاية 3 شهور. وليت كنستعمل ليه النمرة 3، ما بقاتش كتجي قدو النمرة 2. كناخذ ليه هاد الماركة، راه زوينة، ديال بيم، غتلقاوها في بيم. ها هي من 5 كيلو حتى 9 كيلو، فيها 50 حبه، دايرة شي 60 درهم. حتى هي قد ما زدتو في النمرة قد ما كيزاد كيقل العدد ديال les couches. شوفوا les couches كي دايرة، انا حليتها دابا نوريكم les couches كيفاش داير. عرفتي بحال بومبيرز، زوين واقتصادي، ما كيطيبش الولد نهائيا ولا البنت، ما كيطيبهاش ال bébé كاع، ما كيطيبو نهائيا، الطياب ما كيكونش. ها هي ال couche شوفوا كي دايرة، ريحتها يا سلام، زوينة بزاف. وهاد lingettes بغيت نعطيكم تجربتي عليه. هذا يلا خديته استعملته، زوين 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 بزاف، ما فيش l'alcool، alcool ها هو zéro zéro alcool، ما فيش. عجبني بزاف، ولكن غير هو ماشي اقتصادي، ماشي اقتصادي. الثمن ديالو شوية طالع، داير شي 16 درهم، ماشي بحال داك lingettes اللي كنت كنوريتكم ديال بيم، داك الخضر هذاك اللي فيه 100 family، ولا هذاك اللي فيه 64 حتى هو داير شي 100 درهم ديال جوني اند ويلي، حتى هوايا نفس الماركة. هاد دودوت غالي غالي بزاف، ولكن راه انتم lingettes ديالو غنحل وحده نشوف. هذا واقيلا هو اللي حاله، راه lingettes ديالو رطب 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 بزاف، رطب بزاف، وكتمسحوا ليه العنيا، كتمسحوا ليه اليدين، الوجيه. هذا ماشي بحال lingettes الاخر، ها انتم تمسحوا به كامل. هذا زوين بزاف، وها نتوما دايرين ما تلوحوش هنايا، فهمتوا؟ والماء ما ديروهش فيه. هذا هو بغيت ندوي عليكم عليه. وهاد كاينطا كنت كديرها بيبونتين، ولكن بيبونتين ما عجبتنيش، خديت ليه كاينطا. دابا كنستعمل ليه غير كاينطا. كاينطا راه كنا كنستعملوها من زمان وزوينه، ماشي بحال هذا بيبونتين. هذه تجربتي، وما تنساوش ديروا واحد like والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعلوا لي القناة. راه شحال هادي ما خدمت على هاد القناة، كل مرة غادي نفيدكم. كنبغي نلوح شي فيديو اللي تستافدوا منه، ماشي نشارككم داكشي اللي غادي تستافدوا منه، ماشي شي حاجة اللي ما غتستافدوش منها. هذاك الشيء علاش ما تنساوش ديروا like واشتراك في القناة فضلا وليس امرا، تعاونوا معايا باش يطلع القناة شوية.